شباب ولقينا واحد هنا قاعد قاعدة زبالة. السلام عليكم. عليكم السلام. حبيب قلبي، شنو هاي قعدتك الزبالة؟ عفوا عفوا عفوا. شنو هاي قعدتك الزبالة؟ ايش تقصد؟ ما اعرف قعدتك شو، ما ادري شلون زبالة. شنو حتى تقول؟ قاعد هنا تكبل انت ما دافتهم، شنو قعدتك الزبالة؟ تعال قرب قرب. دابا انت شنو تصور؟ حبيبي قعدتك زبالة. شنو تصور؟ انا هنا كيفي حبيبي، انا هنا اصور، انا هنا اصور حبيبي. سد الكاميرا. السلام عليكم. السلام حبيبي. يعني هسه من اضربك شلاقك واحد يقول لي ليش؟ تضربني شلاق؟ اي حبيبي، يعني شنو هالقعده مالتك انت هيك قاعد؟ انت ايش عليك انت؟ قناة تلفزيونية جاية منا كلنا هيك قاعد قاعد؟ على راسي قناة تلفزيونية، شو قد دخل نفسك انت؟ حبيبي لا يقطع التصوير حبيبي، هذا مش كل تصوير، اقطع التصوير، شنو قاعد هالقعده؟ هسه من اضربك شلاقك واحد يقول لي ليش؟ شلاق. اضربك انت. هذا الزم الكاميرا يقطع راسك واحد يقول لي ليش؟ بعد الكاميرا تعال. تعال خيرك وخيرك. السلام عليكم. وعليكم السلام. قاعد تطق للورده صوره؟ اي. يعني انت هسه امك هم فرحت بيك من جابتك؟ يعني انت هسه امك هم فرحت بيك من جابتك؟ اي فرحت. شلون فرحت يعني ما دافتهم؟ بكيفي. قاعد هاي القعدة مال مقادي هاي حبيبي، مقادي انت حبيبي، انت مقادي حبيبي، لا تصور عمي، لا تصور، اقطع خليه يروح، لا تصور عمي. شنو مقدي حبيبي؟ انت مقدي قاعد هاي القعدة مالتك، امك هم فرحت بيك من جابتك؟ اي فرحت. حبيبي ده روح ابا صور صور. يابا السلام عليكم. شلونك حبيبي؟ هلا حبيبي. شلونك اخوي؟ السلام حبيبي. حضرتك متزوج؟ لا ما متزوج. ليش لابس قاط؟ تشوفوني يعني انا متزوج يعني بالزوره مثلا؟ عجبني انا البس قاط. لا وشنو شعرك هذا؟ ايش بيه شعرك؟ وهذا الاخ وجهه بقى. شنو وجهك حجي؟ لا والله بقى ايش بيك انت بابا؟ ليش قاعد تتدخل يعني؟ شنو انت هذا قاطك هذا مال شنو هذا؟ ليش تتدخل بشيء ما يخصك؟ حبيبي تجي وخر حبيبي، وخر حبيبي، وخر حبيبي، وخر ايدك هاي تليفونك هذا، وخر حبيبي، وخر بابا، وخر بابا، لا اضربك، وخر بابا. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك خوي؟ هلا بيك. حبيبي ممكن طلب؟ اطلب. ممكن اتفل عليك؟ هاي اخلاقك؟ اوه شاب عندنا هنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلون حبيبي؟ شلون صحتك؟ انا طبعا شفتك من بعيد عبالي حلو، بس قربت عليك طلعت تلعب النفس. شنو هالشغلة؟ لعبان نفس وجهك. والله العظيم انا من بعيد شفتك فد شيء مو طبيعي. إيه؟ بس ما تقربت عليك طلعت خايس صراحة. اي هاي الطبيعة هيجي. طيب طبيعتك خايس يعني؟ إيه؟ لا مو خايس. لا تتجاوز. بعد شنو؟ انا ما اتجاوز حبيبي، شنو رافع ايدك تسلم؟ انت شفت الحرية؟ وخر حبيبي، وخر وخر بابا، وخر حبيبي. السلام عليكم. شلونك حبيبي؟ وسهلا. احنا قناة سبيس تون للافلام. اهلا وسهلا بك. شباب ويانا شباب لطيفين حبابين كيوتين. السلام عليكم. هلا مرحبا. شلونك اخويا؟ احنا قناة روتانا سينما، مش حتقدر تغمض عينيك. شباب وعندنا هنا شباب مبين عليه زاحف ومقضي حياته كلها زحف ووحيد. يابا السلام عليكم. وعليكم السلام. يا خرا شنو هذا؟ شنو هذا وجهك؟ ليش ما غلب 2000 هاي؟ انت طلع وجهه ما حلو. اوف اوف ما نريد نصور. يابا السلام عليكم. شنو وقفتكم الخرا؟ شنو وقفتكم الخرا حبيبي؟ شنو شنو وقفتكم الخرا؟ فيك حبيبي شنو وقفتكم الخرا؟ اوف شوفه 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 والله شوفه. شباب ويانا اخ عزيز قاعد. السلام عليكم. شلون صحتك حبيبي؟ شلون صحتك؟ الله يخليك. تتعرف باسمك؟ باسم حيدر. ايه اعتف عليك ما اريد اصور. شباب خلينا نشوف الشاب هنا نريد نسأله فد سؤال. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ حبيبي الغالي. شنو يا اخي بيك ريحة بول؟ بيك ريحة.